עומר סעד, צעיר דרוזי מהכפר מרר, הצהיר לאחרונה שיסרב להתגייס לצה"ל בתום לימודיו. במכתב גלוי שכתב לראש הממשלה מציין סעד כי הוא מתנגד להחלת חוק גיוס חובה על העדה הדרוזית, דבר שיחייב את בני העדה להילחם באחיהם הערבים. فعليا كمان انا واخوتي برام الله وبالضفه والغطاء لما كنا نروح نعزف مخيمات عزف وموسيقى بس تعبر يعني بس كنا نفوت على المعبر معبر قلنديا لمجرد انك عربي مارق على هذا المعبر انت مضطهد انت تذل بس من خلال المرات اللي فوتنا فيها من المعبر وشفنا الظلم اللي موجود لغاد انا يعني توصلت يعني من خلال هاي التجربه توصلت لهذا القرار اللي انا فيه يعني ما تخيلتش حالي مره من الايام او يوم من الايام واقف على هذا المعبر يمرق واحد من اصحابي واحد من صحباتي من رام الله من ضفه واقول له هاتي هويتك لو سمحتي يعني مش راح يصير هيك شيء مستحيل يصير هيك شيء وواعي لكل العواقب اللي راح تيجي من ورا قراري أولتها وأخرتها يعني رايح على السجن وأكيد مش ثمن بسيط بس أنا برأيي بستحق هذا الثمن إنه أدفعه وكمان بشجع حتى الناس يعني تدفع هيك ثمن عشان نورجي العالم كله إنه إحنا عم نعاني من وراء هذا القانون الظالم وبدنا تغيير. من 56 لما بلشوا في قانون التجنيد الإجباري اللي مضوا على التجنيد الإجباري 16 شيخ في نفس السنة 9000 إنسان مضى ضد التجنيد الإجباري قبلوا 16 اللي مضوا اللي هن كلاتهم أو الأغلبية حتى قسم منهم فرض عليه أنه يمضي ورفضوا 9000 اللي عملوا عريضة ضد التجنيد الإجباري ومن 56 لحد اليوم ما توقفتش المطالبة في إلغاء التجنيد الإجباري لحد اليوم ولا سنة كان في هدوء كان في مظاهرات למרות שהעדה הדרוזית נתפסת בקרב הציבור הישראלי כעדה נאמנה שנטמעה היטב בחברה הישראלית, גם כאן הולכים וגוברים קולות המצדדים בסרבנות.